انتو يا اخي انتو شغالين ده تقولوا ده تنسوا ال like وال share. هسه قناتي دي كلها بقت في النازل، وهسه انا مجبور اوريكم الحلقة المحذوفه. فقبل اي حاجة ما تنسوا ال like وال share، الاشتراك اهم حاجة. عليكم ان الناس اللي قاعد يشتركوا هم 9% بس، ما حتخسر حاجة يعني لو ضغطتوا اشتراك. يلا هسه هدي الحلقة اللي انا حذفتها. ازيك يا علي؟ ياسين كيفك يا اخ؟ ليش ما بقيت اشوفك؟ عشان عيونك في التليفون. اه داير شنو؟ انت طلعت تعمل شنو يا زول؟ داير اعمل مسلسل جديد انا. واسمه شنو؟ اسمه اعداء الحلة. وهتقدر تعمله؟ اي طبعا حقدر، وحتى انا عملت برامج قوة خارقة كتير وما بعرف اعمل بها شنو عديل. مسلسل اعداء الحلة ده كله باسلحة، ما في اي قوة خارقة، ما عارف داير اعمل بهم شنو. خلاص اعمل برنامج انا وانت الاتنين بقوة خارقة ونتقاتل كيف؟ يا اخي انا قناتي كل ليلة تكون منطقية. هسه لو اديتك قوة خارقة وانا اخدت زيك وما حيبقى منطقة عديل كده. يعني انتوا دايروا يبقى منطقي؟ ايوه طبعا، انا داير قناتي كلها منطقية. خلاص راح نمشي جمني وهو يدينا القوة الخارقة كده منطقي؟ مالك دخلت تليفونك؟ يا اخي الحلقة دي انا دايرة قصيرة، وانا عرفت كيف حبقيها منطقية. اوريني كيف. وقت العرض. انت عملت شنو يا علي؟ اديتك القوة اللي انت كنت دايرها، لكن خلي بالك قوتنا دي مدتها 5 دقائق بس، رح نبدا القتال. يلا ابدا القتال. ما في زول حيفوز غيري. ها وريني. ها خلص 5 دقائق بالسرعة دي. لحظة من ياسين، لحظة لحظة، أنا قلت أنا أعمل حلقة بسيطة. يا قصة جايلينا من ياسين ده ننتهي من الحلقة دي، وبعدين الحلقة دي عشان أجرب القوة الخارقة. ها الحلقة دي ما تنسى ال like وال share. سلام.